अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। अल्लाहुम्मा अस्बहना व अस्बहल मुल्क लिल्लाह या रब्बना रब्बिल आलमीन रब्बिल अर्शिल अज़ीम बिल खैरात व शफा वल करम इकरमल अकरमिल मुहसिनिल आज़मीन रब्बिल आलमीन आमीन या रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम बारिक अला सय्यिदना व मौलाना हबीबना या हबीब रब्बिल आलमीन दाइमन व अबदन बिदवाम मुल्किल्लाह व सलवातुल्लाह तआला अलैहिम आले बैतिहिम अज़वाजिहिम मुकर्रमीन मुहसिनीन व औलियाना व औलिया सालिहीन मुकर्रमीन सलवातुल्लाह तआला अलैहिम दाइमन व अबदन बिदवाम मुल्किल्लाह आमीन रब्बिल आलमीन। सबहल खैर या अय्युहल इख्वान वल इख्वातीन والنساء والرجالين والأصدقاء حبيبنا وحبيب الرحمن وأوليانا أولياؤكم مساعدين معاونين ناظرين سامعين الناس أجمعين من كل بلاد العرب والمسلمين، أهلا بكم بالمحبة والأخوة الكاملة إنسانية الكاملة للمدد للتعاون وللأصدقاء لقبول صداقتكم وصداقة المؤمن المسلمين بكل بلاد العرب والعجم وبلادنا ومكاننا ومكانهم كل المقربين وكل بلادنا والمكان المقدسين الحرمين والشريفين والمقدسين الأعلى والقدس والمقدسين ومقاماتين الشاعرين الله أنبياء والمرسلين سلام الله تعالى عليكم وما أرسلناك إلا رحمة العالمين والحمد لله رب العالمين سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم الحمد لله صباح الخير يا رب العالمين والسلام عليكم كل أصدقائنا وأصدقائكم وأقرابنا وأقرابكم ومن كل بلاد المسلمين محبين أصدقائنا ولينا وأولياء الله الصالحين مقربين صلوات الله تعالى عليكم دائما وأبدا بدوام ملك الله آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين. كيف حالكم يا أصدقائنا حبيبنا وحبيب الرحمن وكل من بلاد المسلمين العربيين والأجميين، وكيفكم وشلونكم؟ كيف هذه كرة القدم هذه المسابقين الورلد كاب عند القطر؟ شايفين كل الناس أجمعين محبين لكل المحبة والخلوص في كل بلادنا وبلاد العرب والأجمعين. ما شاء الله مبروك ومبارك وآتكم العافية والكل شفاء والكرم والبشران نعمة الله رب العالمين وكل أنعام نعمة الله رب العالمين. هذا فضل الله رب العالمين علينا وعليكم وعلى كل بلاد المسلمين والمؤمنات وعلى بلد الدوحة القطرية ودوحة غربية ودوحة خلفية ودوحة شرقية والمغربية والسعودية والعربية وكل الجنوبين والمشرقين والمغربين. أهلا وسهلا كل سعادة وتعاونكم وتعاوننا وتعاون على التلفزيون World Universal Television all voices Arabian English Asian خليجيين غلفيين وشرقيين والمغربين the VIP Holy King of Scholars State Television amazing incredible talking global holy studio represent for you many program and many برنامجنا وبرنامجكم العالمية إنسانية والخدمة التعاون العالمية والإسلامية والعالمية والعربية والأجمية بكل بلاد وبلادنا العرب والعجم. الحمد لله رب العالمين. شلونكم؟ ايش تسوي انت معنا ومع هذه برنامجنا وكلامين والاصدقاء الصداقات وكل فيديوهات وكل مساج يعني محبة والكرم أكرمين. نحن سوينا برنامج العربية والعلمية الإسلامية والأدبية والجامعات الكليات والجامعات العالمية عربية يعني الفنون وفن العلم والعلوم الشاعرية والأدبية والتاريخية وفيه برنامجنا كثير مليون وسوينا يعني 2500 برنامجنا والفيديوهات
في العالمية على الفيسبوك وعلى اليوتيوب channel والتلفزيون the Universal All Voice Arabian الجميعا إنجليزيا والشرقيا غربيا عربيا وكل العالمية إسلامية والفنون العلم والفن الموسيقية والإفلامية بكل الدرجات وكل منزلين الأدب والاحترام VIP تك تلفزيون amazing incredible عجيب وغريب غالية والاستوديو عالية الحمد لله رب العالمين. شفتوا كلام كله فيه مسابقين وفيه مسابقات بين العجم والعرب وفي الفنانين والمسلمين والموسيقية والفنون الشعرية الإسلامية العالمية أدبية. ولكن لا سوين ولا أنت تحبون نسوي كتابة والرسائل والمسائل لكل جرائدنا والمجلاتنا على فيسبوك ولا تلفزيونات ولا كل برنامجنا نشرنا فيه كثير كلمات 2500 فيديوهات حقنا وحق برنامجنا على حق تلفزيوننا وبرنامجنا كثيرة إليكم أي في العالمية في السنتين الحمد لله رب العالمين كامل سوينا برنامجنا 2500 بهذه قناة النبيبية إسلامية علمية 1440 وفيه قناة الإسرية يعني 2022 هذه سنة قناة الإسرية إنجليزية عالمية. عندنا في برنامجنا 2500 فيديوهات الأفلام يعني حقنا البيانات نشرنا فيه للوزاحة للكرامين المحبين المبين لكم ولكل الإخوان المسلمين العرب والعجم شايفين محبين ينظرون كلامنا ليل ونهار ومعنا ومعكم تعبنا وتعبنكم. شفت ايش تسوي هذه كرة القدم؟ فيه أكثر مليون ناس يحبون من العرب والعجم في الإنجليزية أوروبية مشرقية غربية وفي كل الناس يحبون على فيسبوك وعلى تلفزيون يوتيوب تلفزيون وشانلنا وبرنامجنا ومسابقنا على التلفزيونات the Universal All Voices عربيا جميعا إنجليزي والأردوية والعالمية the Royal King Great King of Scholars of Education VIP Tech Television amazing incredible holy talking studio. سوينا البرنامجنا وعلى فيديوهات وفي channel 2 يعني the Universal All Voices Arabian Englisian King of the Scholars all academies universities Hollywood all flowers all gold ذهبية والمجوهرات العالمية كل أنواع المجوهرات العالمية فيديوهات تسجيلات وفي أفلام كثيرة عندنا على التلفزيون the Universal All Voices speeches King of the Scholars of all academies Universal academies and the Hollywood all flower all kind flowers perfume gold platinum diamonds holy studio إن شاء الله نشركم ونشرنا فيه هذه بياننا وبيانكم للعالمية عالمية للإسلامية عربية وللعجمية عامة وخاصة في كل سنة وأنتم طيبون. أهلا وسهلا مرحبا بكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا مرحبا بكم. ما شاء الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم الحمد لله رب العالمين ونحمده ونصلي على رسوله الكريم صاحب الله ولايق صاحب الغوث الثقلين صاحب رحمة الله العالمين حجتنا وحجة لله ربنا ورب ذو العرش العظيم ربنا حبيب الرحمن رب ذو العرش العظيم آمين يا رب العالمين الحمد لله رب العالمين. شفتوا كلامنا كله حب وكل خلوص النية بالإخلاق الخالصة ما في لغو ولا دالين كلام الدالين ولا لغويين وحاسدين مشركين عدو الدين الإسلام والعرب والعجم والإخوان المسلمين عدو الوالدين عدو الطريقة سبيل الخلق لله رب ذو العرش العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم نستغفر الله رب من كل ذنوب
وخطا وسر وعلاني وظاهر وباطن بكل مقاماتنا معاملتنا أول وآخر الظاهر، وإنك أنت الغفور الغفور غفور رب ذو العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم اجعل لنا كل الأيام ليل ونهار يسرى وعيدين ومحبة إخلاق خلوص بين الإسلام والمسلمين الإنسانية العالمية مع تعاون ومساعدة وتعاون خلوص نية على طريق الصراط المستقيم لله رب ذو العرش العظيم رب العالمين الصمد الغني المغنى مالك وملوك رب ذو العرش العظيم. آمنا وصدقنا توكلنا عليك يا رب العالمين. سبحان الله سبحانك ربنا رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله وما توفيقنا إلا بالله. محبتكم ومحبة تعاون ومساعدتكم ومعبنين شايفين ناظرين محبة الله في الله لله لرسوله لبيته أجمعين على دين صراط الله المستقيم الحق المبين. آمين. قدر لنا كل قوة الرحمة وبالمحبتكم والإخلاق والخلوص إن شاء الله تعالى. وما توفيقنا وأن استطاع ومستطاع من الله رب ذو الفضل العظيم اللطيف الودود الكريم الرب الحي القيوم رب ذو العرش العظيم. آمين يا رب العالمين. سبحانك ربنا ذو العرش العظيم. شوف شايف وسامع كل كلام والفيديوهاتنا بالطريقة الأسلوب الإخلاق والخلوص النية والأفهام والتفهيم العربية والإسلامية العربية والعالمية والطريقة على كل سبيل الحق. بعدين أنت في فهم كلام هذه وكلامنا وكلام الله وكلام الرسول وكلام الأدبيات العالمية الإسلامية وهذه فيديوهاتنا إن شاء الله تعالى. ونسوي وأنت تسوي كل برنامجنا مع معاونة وتعاونكم بالمال والفلوس والخلوص وكل إخلاق في سبيل الله. إن الله تعالى يسوي مصبر ذو الجلال والإكرام رب العالمين ولطيف الودود الخفيين يعلمون السر والخفيين يعلم ما في صدوركم ما في نيتكم وما في خلوصكم. وإن الله عليم الخبير يحاسب ومن يعلم عمل صالحا ومن مثقال ذرة خيرا يرى ومن مثقال ذرة شرا يرى. إن الله غفور غفور رؤوف رحيم حكم الحاكمين. وآتيكم الأجور والثواب والرزق والصحة والعافية وطويل العمر والشفاء والكرم إلينا وعليكم عيالنا وأزواجنا وأزواجكم وعلى والديننا وأجدادنا ووالدينكم ومكاننا وكل بلادنا والبيوتنا وبيوتكم بيوت الحرمين والقدس ومقدس الأنبياء والمرسلين وأهل بيتهم أمهات المؤمنين صلوات الله تعالى عليكم دائما وأبدا بدوام ملك الله. سبحان الله القدوس السلام الحمد لله رب العالمين. نحمد ونشكر لله رب ذو العرش العظيم الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله مولانا ربنا رب ذو العرش العظيم ورسوله الكريم إمام الأنبياء والحجتنا وحجتكم ومحمد رسول الله أحمد المجتبى رسول الله مصطفى وصاحب مقام محمود نبينا رحمة الله العالمين وصلوات الله تعالى عليهم وعلى آلهم أزواجهم ذرياتهم دائما وأبدا بدوام ملك الله. وما توفيقنا إلا بالله رب ذو العرش العظيم. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. في إن شاء الله شوفوا كله في برنامجنا في الطريقة الأسلوب والخلوص والتعاون ومعاونة ضروري. هذه حق وفرض عليكم وكل الأخوان المسلمين العرب والعجم والحرمين والقدس المقدس المخلصين الإنسانية العالمية للتعاون للخلوص بالمال الواسع برزق واسع لجامعتنا ولهذه برنامجنا على التلفزيون العالمية للإخلاق خلوص الدين الإسلام العالمية الإسلامية والعلمية والأدبية وكل إن شاء الله تعالى فيه من سبحان توفيق المستطاع ربنا رب ذو العرش العظيم. آمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. مع السلامة إلى اللقاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.